بدا خيط الشفق مرسوم في وجه الزمان الشاق، وبح الصوت تخنق شخص بعثر همها وراقه، ونظرة خوف في بسمة أمل فيها تعب ورهاق، تجعد وجه صاحبها وحلمه داخل أعماقه. ضجيج أوهام ناس أصنام زحمة خلق ما تنطاق، وماني صاخبه تشبه سحابة صيف دفاقه، غلا واشواق دمع فراق ليلة همها دفاق، تراكم وازدحام أفكار ما باقي لها طاقة، شجن دمعا سجن في جفن نام وكل همه فاق، متاهات الزمن تهديه من بستانها باقه. أمل مفقود ألم موجود وقته ضاع صدره ضاق، فتى رغم العواصف كلها واقف على ساقه، تغيب الشمس والوان المسافي ناظري تنساق، تجيني ريح من باب انفتح واحاول اغلاقه، مطر دفاق وشمع الكوخ ينزف دمعه الحراق، وناول البرد وظروف المكان الصعب ورهاقه، غروب وليل يخفي في غياهيبه ضحى وشراق، وماكن داكنه تشبه خريف العمر ووراقه، ولكن ما تضيق إلا وفرج ضيقها الخلاق، ومن للعبد في ضيق الليالي غير خلاقه، فلا تحزن ولا تتعب ولا تغلي ولا تشتاق، سوى الإنسان حطك بالغلا في وسط خفاقه، وحاول تجتهد وتعلم القوة من الإخفاق، وكافح لنسجن حلمك ما بين الهم والفاقه، ولازم تدرك أن اليأس آفة والدجل غساق، الإنسان القوي ما له جمل فيها ولا ناقه، يظل اليأس لاحق والأمل بنفوسنا سباق، ورحمة ربنا بين الأمل واليأس سباقه، مدام أن الليالي دار غربه والحياة أخلاق، يعيش الحر رحلة عمر فيها تعكس أخلاقه.